ها؟ آخر. السلام عليكم الاخوان. دابا غادي نكملوا لكم القصة ديال الدريه من بعد ما جبناها للدار. قلت لكم بان انا دويت مع الدري اللي من العائلة ديالها، قلت له شوف خويا 48 ساعة تخوي الدار، ما عمري في حياتي سكنت شي دريه. معكم قزاري باش داير، تسمحوا لي دخلنا direct في الموضوع. قلت لكم الدريه ملي جات دويت مع الدري اللي من العائلة ديالها اللي ساكن معايا، قلت له شوف 48 ساعة الدريه تخوي لي البلاصة، لان انا ما كنسكنش الدريات، عمري jamais في حياتي كنت الدريات اللي مقطع بها الحبل، اللي كنعرفها، اللي ما كنعرفها، اللي من طرف شي صديق ديالي، الدريات اللي عمرها دار، عيالات اللي عمرها دار. هنا في الغربة راه عادي سكن دريه مع دري، شي كيولي عادي. راه في المغرب كاين شوية الحشمة، مع العلم ان ما عمري في حياتي ما سكنت معايا شي دريه jamais، وضارب كروه حمراء. هذيك انا اللي لقيتها وانا عندي دلائل les vocaux، عندي كل شيء باش انا سكنتها حتى لهنا مزيان. من بعد ما ضربت 48 ساعة السيدة ما خواتش، يعني السيدة ما مشاتش. ملي هضرنا معاها قالت لي نستنى الوالدة ديالي تقطع ليا، بلاتي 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 بلاتي، معايا داك الدري اللي من العائلة ديالها وواحد اخر من العائلة ديالو، معايا واحد زيري كان شفتو سكنتو عندي، هما اللي معايا في الدار. وانا قربت مسافر، قلت لهم شوف انا نخلي لكم الدار هنايا وغنمشي في حالاتي، OK، فقط اننا نقدر نبيع لكم هذا الاثاث هذا صافي والسلام عليكم، نقدر نرجع نقدر ما نرجع، الاقامة تخرج ليا وغنزيد حالاتي حتى لهنا مزيان. كانوا بغاو تبقى معاهم، قلت لهم انا ما عنديش مشكل، يعني الا بغات تبقى تبقى، بغات تمشي تمشي، ولكن يكون واحد الاحترام. انا نمشي انا ودبر راسكم. Anyway، حيت انا لا مشيت غادي نخرج المسؤولية. هذاك الجزائري هو كيتفرج فيا دابا مرة مرة كيشرب، قلت انا مادام غادي نخرج غنمشي في حالاتي، يعني من هنا لقدام واحد جوج سيمانات ما غاديش نبقى مسؤول على الدار. قلت انا خليه هو راه خلصني في الاثاث، خلص كرا ديالو، donc بحال ماشي ما عنديش حق نهضر معاه، ولكن نميك شوية. داك الجزائري بوحدو هو اللي درنا المشكل كامل اللي غتشوفوا دابا. دراري اخرين عمرها دار، هذاك الجزائري ساكن في الدار، عطية chambre ديالو، مرة مرة كيطاسي، OK باش يجيكم نيشان كيطاسي. السيدة حتى هي ولات كطاسي معاه، مرة مرة كتشرب معاه كارو كدا هادي، ولاو تيجلسوا في كوزينه، الصوت مرتفع ما كاينش، ما عنديش انا في اللائحة، نهار على نهار كيزيدوا في ال volume. والدريه وصيتها قلت لها شوف ما تكثريش معاه بزاف، جلستي معاه 5 دقائق الله يعفو عليكم كاملين، سيري شدي chambre ديالك. حتى لهنا غادي مزيان واحد الليلة وما يزيدوا في ال volume، ما عجبنيش الحال بطبيعة الحال. قلت لها شنو غدير عرفتي انتيا، كل ما تقطع لك غتمشي بحالاتك، sinon غتشوفي مع شي حوايج خايبين. ودويت مع الدري اللي من العائلة ديالها، قال لي صافي هضر معاها صاحبي تمشي ولا تجلس، OK هي هذيك. قلت لها انت ما تبقايش معايا صافي، عطيناك 48 ساعة رجعنا في سيمانه صافي، الله يجعل شي بركة. نهار الليلة اللي غيزيدوا في ال volume هذاك الجزائري ما بغاش يحشم، قلت ليه خويا واش غترجل معايا ولا شنو التبرهيش هذا؟ قال لي واخا واخا. واحد الليلة سكرو، هو بدا كيهضر معاها، انا normalement الوحدة د الليل صافي طفي الضوء طفي هذا، هذيك الليلة ما نعش، كان على غد لي عنده ال repos، شاد الليل شاد السون. الدريه هضرت معاها قلت لها سيري بحالاتك، سيري دخلي للبيت، ما بغاش تدخل. بقات واحد 1:30 الليل تقريبا الجوج، نوضتهم كل واحد شديت ليه بلاصتو. واحد شوية وداك الجزائري هو يدخل عندها البيت بحال زعم عليها، défaut من الدريه ماشي من الدري، باش نجيكم نيشان، لان الدريه هي اللي كتعمر معاه وهي اللي دسراتو عليه، بدات كتجمع معاه وتعطيه النمرة فهمتي. واحد الوقيته راه قال لي الجزائري حيد لي الكاميرا من الكوزينة، حيت انا عندي كاميرات في الدار فهمتيني. قال لي حيد لي الكاميرا، قال لي دابا حنايا تبايعنا وتشارينا وكذا وهذا، كنهضروا في امور هذا، حيد الكاميرا. تما عرفت ال plan ماشي هو هذاك، حيدت لي الكاميرا. واحد الوقيته كندخل على غفلة لقيتو شاد لها يديها بحال هكا، شاد لها يديها بحال هكا وكيتهاود معاها. يعني السيدة هي اللي باغا الكاميرا، دخلتها الصالون، يعني من الكوزينة دخلتها الصالون، يعني الكوزينة فيها salle à manger، يعني كراسة طابله كتجلس تما فهمتي. هي هذيك دخلت انا الكاميرا داخل، خليت الكاميرا شاده الصالون شاده ال couloir الى اخره. واحد شوية ديك الليلة جيت على غفلة كنسمعو تيقول داك الزيري تيقول لها وراه كيسالنا واحد جوج ريال غادي نعطيوها ليه ويمشي في حالته تيت يمشي تيت، واش فهمتيني؟ كيخسر الهضرة كيعايرني. دابا هو بحال شرا الاثاث مع الدراري وبغى يستعمرني ديك اللعيبة ديال تبايعنا وشرينا معاك صافي خرج في حالاتك، واش فهمتيني؟ سجلت ليه الفيديو. هي الدريه شنو كتقول لي؟ كتقول لي هاد خونا عنصري عليا، انا اللي نقدت هاد الدراري وكبرت بها وجبتها للدار وما خلصات ما والو. امها قلت لها ما تعطيني حتى ريال لان ما خسرت عليكم حتى ريال، غير الو نقدت لكم المشكل، جبتها للدار سكنت ما خلصت ما والو، كلات وشربت فهمتيني اكثر من 10 ايام وعندي في الدار، وهذاك حتى هو دخلته من الزنقة. وفي الاخر بداو كيهضروا فيا، حصلتهم كيهضروا فيا وسجلت الفيديو، نحط لكم فيديوهات كاملين. قالت لي هذاك خونا عنصري عليا انايا، شو قلت لي حيد الكاميرا حيدها وكذا وهذا، بحال خفت منه فهمتي. وانا راه احترمت شوية تنقول صافي دوز الساعة، ما بغاوش يحشموا. هي ديك الليلة باش فوتوا الدريه ملي دخلت لبيتها هو ناض ودخل عندها للبيت. قلت ليه شات تبريش هذا شوية طفى الضوء، كيهضروا كنسمعهم راه كيهضروا، انا عندي كاميرا حاضيهم. كيبقى يهضر معاها شوية، دخلت حليت الباب جريته من البيت، قلت له رجع بلاصتك اخر مرة غادي تدخل هنا، الا دخلتي غتشوف مني شي حوايج ما عمرك ما شفتيهم، sinon غنخرجك دابا غادي نفالو المشكل وغتمشي في حالاتك. شنو بان لك؟ قال لي صافي اسمح لي، ومشى في حالته لبلاصتو. واحد شوية هو يقول لواحد الدري اخر في البيت، جالسين في البيت مجمعين. قال ليه سير سير بلاصتك باش القصدار يشوفك، نعسي بلاصتك باش انا ندخل عند الدريه. شو التبرهيش كي داير؟ شي الشراب شنو كيدير؟ الشراب ماشي حرام ولكن يقدر يدخلك الحبس. هذاك الدري ما سوقش ليه، هو عرفني انا لا شديتو راه غادي نحطو. هي هذيك داز داك الليلة بخير، ديك الليلة ما نعسناش، دورينجينا شوية ولكن الصوت مرتفع ما كاينش، غير هو كما نقولوا بدا كيزيكزاكي. الدريه هضرت معاها قالت لك هو اللي جا عندي، انا ما قلت لها لا جا عندك جي عندي قوليها لي. OK، حنا في واحد الموقع ديال التبرهيش، هذا كيتسمى تبرهيش. صافي فقت لغد ليه في الصباح، لغد ليه في الصباح خصني ندير حل. دابا الحل غيتحط، ليلة وحده ما غيزيدوهاش معايا بجوج. اول حاجة مشيت للخدمة، عيطت للدري قلت له جي remplacer ني غنمشي نفاري المشكل. هذاك الدري من العائلة ديالها، الدري اللي من العائلة ديالها لا عمرها دار، لا هو ولا السرحاني. السرحاني راه صاحبنا، راه تعرفوا السرحاني، مهدي من العائلة ديال الدريه، والسرحاني من العائلة ديال مهدي وتزايد. OK، عيطت للمهدي قلت له جي خدم معايا بلاصتي انا غنمشي نفاري المشكل. اول حاجة صيفط vocal الدريه قلت لها شوفي غنجي من الخدمة نلقاك جامع حوايجك غتخرجي، الهضرة وحده ما غتعاودش. فعلا خرجت من الخدمة مشيت عندها لقيتها جامع حوايجها، جمعت كل شيء. قالت لي بلاتي ماما تقطع ليا صبر شوية وانا خديت قرار. اختي غنجي غنلقاك جامع الباليزه ديالك غادي تخرجي، سالينا اليوم la fin. جيت من الخدمة لقيتها جامعه ال paquetage ديالها، زيتها ديتها لواحد السكن، كنت ندير l'hôtel، لقيت سكن مع واحد السيدة مغربية في اقصى راي. غنحط لكم فيديوهات. خلصتها يومين، قلت لها الدريه لا بغات تبقى راه امها غتفيرسي لك فلوس ديال الشهر، ما بغاش تبقى راه غتقطع عليها بيمها، المهم بينك وبين امها وبيناتها، المهم انا خرجت المسؤولية. قالت لي الدريه مولات السكن مغربية الله يعمرها دار، قالت لي صافي الله يجعل شي بركة. خلصتها في يومين مشيت في حالاتي. وقبل ما نخلص لها يومين ونلقى داك السكن كنت باغي نرجعها déport، في امكان ان الواحد يرجع déport، ولكن اكتشفنا ان السيدة باقا ما باش ليها الفيزا، خاصها تولي حارقه تموت ليها الفيزا عاد ديك الساعات ورجعوها هما déport، هما يتكلفوا بها بالطيارة بكل شيء. ملي هي باقا عندها فيزا باقا ما ماتش، مشيت للامنيات قالوا لي ما يمكنش تتموت لها فيزا وجي مرحبا. Alors ما كاينش حل ديك الساعات باش ديتها انا السكن، سكنت صافي وخرجت في حالاتي، خرجت مسؤولية. هذا مسمار طرقناه، بقى لي مسمار الثاني. هنا غادي نرجع عاوتاني لعند الزايرين نجبدهم من الدار وغادي نخرجوا حتى هو يا، ولكن الزايرين ما بغيتش نخرجوا، في امكاني انني نقول له خرج وغيخرج صحة ولا بالخاطر، كتستني شي حاجة دابا نتفارى وخرج داري. OK خرج هي خرج، ولكن انا كنت غادي نصيفطو للحبس. نجيكم من الاخر، وهو كيتفرج فيا. علاش؟ لانه ما احترمنيش، ما احترمش الدريه، ما قدرناش، ما بغاش يصنت. هو déjà مخالف حارق طايح مصري. الوقيته اللي كانوا ما كيرجعوش المصريين لمصر، كان واحد الوقيته ما كيرجعوهمش، كطيح كتقول لهم مصري انت مغربي، قول لهم مصري غتبقى في تركيا، قلت لهم مغربي غيرجعوك المغرب. Alors بزاف ديال الناس كانوا كيطيحوا مصريين باش ما يرجعوش لبلادهم، كيخبي ال passeport. ملي كيطيح مصر كيعطي واحد الخرطيه بحال الخرطيه سيركيلي بها ما يشدوكش البوليس، طايح مصري. OK واحد الوقيته دارت المدة ولاو كيرحلوا المصريين، خونا تقولب. Alors ولاو كيرحلوا المصريين، لا شدوه واخا عنده خرطيه و déjà طايح مصري غيرجع لمصر، لان المصريين ولاو كيرجعوه، ولاو مشاكل. واحد المصري قتل بوليسي تركي ولا كلشي déport، الالوفات ديال المصريين ترحلوا. هو ال passeport ديالو خازنو، فين خازنو؟ خازنو عندنا في الخدمة. OK déjà كان خدام معايا. Alors عنده خرطيه من الدريه الاقصى راي. جيت للدار شفتو كان ديك الساعة جالس سيق الدار ونيطوايا وكذا، ولا صاحي لا غد ليه زعما فهمتي، صافي بحال تنادم معاه الحال، سير الموتور سير، بحال تنادم معاه الحال، جفاف سيق كذا هذا قاد بلاصتو. جيت للدار انا من اقصى راي لقيتو في الدار، درتها بان ليا في الدار كدوي مع عادي normal. مشيت خرجت لبرا عيطت للبوليس، حيت انا كنت باغي نجيب له البوليس غيشوفوه طايح مصري وكيكذب، وعندي التصويره ديال ال passeport ديالو، وريتهم التصويره ديال ال passeport ديالو، كنت باغي نصيفطو direct، حيت الا تشدوه وال passeport ديالو بقى في الخدمة كنت غادي نبقى شاد ليه ال passeport ديالو وغادي يمشي للحبس وغيبقى تما ما غيخرجش. علاش ما غيخرجش؟ ما كاين لا محامي لا طلع لا هبط لا ورقة لا هادي، ما تخلص عليه حتى ريال، غيجيو البوليس غيهزوه يديوه للحبس تما غيبقى. علاش؟ هو طايح مصري ما عندوش passeport باش يرجعوه للجزائر. اول حاجة بعدا خصو passeport باش يرجع للجزائر، ثاني حاجة غيبقى في الحبس حيت هو مخالف، ما كاينش حل. ال passeport ديالو كنت غنشدو ليه تما، ممنوع شي واحد يقرب ليه، اللي قرب ليه غنصيفطو حتى هو للحبس. جبت ليه البوليس دخلوا للدار شدوه جمعوه، واحد الدري عيط ليه قالوا لي شنو دابا هذا؟ قلت لهم شنو كاين شنو كاين، طايح مصري عنده passeport مخبيه، ها هو التصويره ها هي الوراق، عطيهم سميه مقلوبة في ال cam باش شدوه طايح مصري، سميه مقلوبة، السمية اللي عطيهم في الخرطيه ماشي السمية اللي كاينه في ال passeport. المهم كنت غادي نجبد ليه، نجبد ليه الاخر، في الاخر بدا كيرغب، عندي الفيديو بدا كيرغب، قال لي الله يرحم با، قول لهم عرفتي قال لي المرة الاولى، قال لي راه عندي صحابي الجزائرية في كناريا غنصيفطهم ليك. انه القصداري حاكم الكروه، انا كنقولها لكم قبل ما نسافر، اللي عنده شي مشكل دابا نفاريوه. اسمع، شدوه البوليس قالوا لي شنو صيفطوه déport، بدا كيرغب داك الجزائري، بدا كيطلبني، بدا كيرغب، عندي فيديوهات، قال لي الله يرحم الوالدين قول لهم ما يرجعونيش déport راه غادي نكحل، راه مصيبة كحلة. قلت له انت ما غاديش ترجع déport لان ما عندكش passeport، ولكن غتضرب الحبس. بدا كيطلب باختصار، هي هذيك، قلت ليه بلا ما ترجعوا déport، ماشي خفت منك. بقيتي كترغبني انا قاديت معاك ال plan. قلت ليه بلا ما ترجع déport. داك البوليسي خلى لي النمرة ديالو، قال لي اي حاجة عيط ليا غادي نرجع عنده. قال ليه ما غاديش نرجعك déport ولكن غادي نخرجك. خرجوا، داه بحالاتو، مشى هز الفاليزه ديالو بالزربه. قال لي بلا ما يجمع حوايجو، قلت له خليه يجمع حوايجو بالزربه، قلت له خليه يجمع حوايجو، جمع حوايجو بالزربه، طن خرجوه، مشى بحالاتو، bye bye يا شيل. ترون واحد التروينه فيو، ترى قفز، ترى صفار. هي هذيك الاخوان، ما بقيت انا في الدار، صافي الدار خوات، بقيت بخير، تنيت. مشى هو لعند الدري صاحبي في الخدمه، قال لي اودي شنو رجعني وكذا وهذا، ولا كاين شي حاجة نخلصو وكذا، هذه نقاد مع المسائل. شدوا داك الدري وجابوه عندي للدار. كون كان عيط ليا كنت نقول له ما تجيبوش عندي. ملي جابوه عندي للدار قال لي نريحوا ونهضروا ونتفقوا، انا ما عندي فين نبات، وبدا كيطلب. انا جيني نيشان جيك نيشان، جيني عوج جيك عوج، من الاخر، فهمتيني؟ صافي خليته، رجعته، يعني ملي رجعته سكن عندي. دابا لحد الان هو بخير، واكل شارب عايش، ما كاينش problème، ورجعنا كما كنا. والسبب شنو هو؟ هو الدريه. انا واحد النويطه ملي جريت عليك وجاو البوليس وخرجتي، علاش ما مشيتيش عند صحابك جبتيهم ليا ومشيتي عند صاحبي كترغبوا باش ترجع؟ يا قلتي غتجيب لي صحابك، فين هما؟ يعني هنا باش نقول لكم قصداري حكم الكروه. نقول لك واحد القضيه، دابا حاليا رجع للدار، انا رجعته، قالوا لي الدراري صافي حنا غنتفاهموا، انت غتسافر، لا صافي حنا غنتحملوا مسؤوليه. قلت لهم صافي الا تفاهمتوا بيناتكم مرحبا، تفاهموا بيناتهم، راهما دابا معايا في الدار، ما كاينش مشكلة. والزاير كيتفرج فيا، نقدر نقول لك مسامح الكريم عادي جدا، حيت انا خرجت المسؤوليه. غير هو اي واحد دارها ولاها غنشدو، يعني ما عنديش انا جوج كلمات. هو دابا معايا في الدار، ما كاينش مشكل، الدريه مشات بحالاتها. قال لي راه ودي الدريه هي اللي انا قبل ما كانش عندي مشكل، ولكن الدريه ملي جات ولا مشكل وسببنا الدريه. مادام الدريه مشات بحالاتها حنا بخير، ما تلقاش معايا مشكل. OK، انت ما تلقاش معايا مشكل، ولكن اللي دارها ولاها غنشدو، انا نجيكم face، ماشي غير هنا. وانا قلت لكم شحال هادي، قلت لكم غيجي واحد النهار غنشد شي عربي غنفرجكم فيه. دابا لحد الان ما كاينش مشكل، باقي ما شش ليا هذا تزقل من الحبس اللي غتعذب ديال بصح، راه كان غيتبع ال moustache، حيت ال moustache مشدود ساعة عنده الزهر، كان غادي يجي هو وال moustache في chambre وحده، تزقل منا. ودابا الاخوان دابا الامور بخير وعلى خير، هادشي كامل سبب الدريه، درنا معاها مزيان، شوفوا صدقنا، واش فهمتي؟ ولكن انا ما عنديش مشكل، اي مشكل نفاري، واللي عنده شي مشكل نفاري. انا تركيا ما غنخرج منها حتى غنصدق صدقات شي واحد ولا شي لعيبه، وانا ما كنخاف حتى شي واحد. OK، اللي بغى يجيب شي واحد يجيب، اللي بغى يجي. والناس كيهضروا فيا تنقول هانيه ماشي مشكل، وما كيقدروش يهضروا قدامي ولا يعيطوا لي. اللي عنده مشكل عيط ليا، جيني face، كما كنجيكم انا face انت جيني face، كندير فيديو كنوضح كل شيء، حيت نتوما ما كتحشموش بعد شي وحدين ماشي كل شيء. تحياتي لكم، كان معكم قصداري والسلام عليكم. كولي كولي، ما خليتي والو. ها هو السرحاني، ديك السرحاني جا السرحاني، كلشي معاك مهدي يا صاحبي. زقلتي واحد المرميطه ديال اللوبيا. صايمين وغير. ايش جاب لينا؟ الله يعطيك الصحه. بقى غدا ياك اخوان؟ يومين. علاش يومين؟ حيت انا البارح كان صمت. علاش جاية تفطري معايا؟ انت قلتي لي اجي تفطري، نقول لك لا، درت غلط. شوف معاه، انا ما عنديش معاه، صافي انا شغل خلاص. انا دابا في فيديو بعد فيديو 500 ليش معاه والو. ما بزاف، شري 2500 ليرة، وسامة خلاص خلصوا، اسامة اللي كيسالوا شي 2000، مهدي مازال ما خلصوش، مهدي تخلص شهر 10 مازال ما خلصوش. ودوك يصيفط لي message قال لي واش يحب يجري علينا، كيديروا هذاك ال plan يجري علينا، قال لك ندخلوا فلوسو ونخرجوه، ما يقدرش يديرها معايا انا. تعوج عشان نحي الكاميرا ديريها، ما يقدرش يحكم فيا، ما نخرجش وحدي، ما نقدرش تخلص وحدي. انا كي الخاوه انايا. حنا دابا جينا لعند البوليس باش نقدروا نرجعوا الدريه déport. ها هي الدريه فين هي دايرة، كاينه واحد التخصيخه، ها هو تحط déport هنايا. زيدي مرحبا بك، ما تضحكيش. شكرا. كان معايا واحد البنت مغربية، حسبي يا اختي. 1200. حسبي دابا شحال تبقى عندك ديك الساعات، دوي مع الوالدة ديالها باش غدا ان شاء الله الا صيفطت لها شي حاجة تكمل لك، وان شاء الله ما يكون خير. صافي، شكرا بزاف، الله يحفظك. هذا مسمار طرقناه الحمد لله. دابا الدريه تنينا منها، شدات بلاصة. عطا الله تلاقينا واحد الدراري مغاربة، واحد الدراري باقينا صغار، جايين سولتهم عربي عربي، قال لي مغربي، وانا نسولو ويقول لي راه كاين واحد السيدة مغربية تسكن عندها، جات من جنة ونات. والله الا طلعت واعرة. باقي لينا مسمار الدراري، مسمار اخر خصنا نطرقوه اليوم. Viens là-bas. Viens, tu sais. Hein? هكا هكا. Passeport. Viens, viens. Hein? مع صحابي انا خلاص جزائريين يجوا. ديركي دينا anche la surfar cambiare a borda gherio. Cineva la assemblea posto spalma. Dina taba. Io sulla passaporto Bakıp gideceğim bana ne? Sen de almasaydın eve abi. Sana da şimdiden bir gelişine vururum. Almasaydın eve. Hayret bir şey. Bakacağım kimin sıkıntı yoksa beni ilgilendirmiyor. Kendi aranızda çözün. El kavga ederseniz ikinizi duyarım, tamam mı? Oğlum pasaport veriyor. Pasaportunu ver bana. Söyle şuna pasaport. Oğlum söyle bakayım vallahi duyarım bunu. Kimlik pasaport yok mu Zor Bey? Passeport ماهوش هنا، passeport في الخدمه، في الخدمه. Ne? Passeport burada değil. في الخدمه، في الخدمه. قالوا لي حوايجي. Pasaport yok mu bunun? Yok burada. قالوا لي حوايجي. Ne zaman girmiş Türkiye'ye sor bakayım. Ne zaman getirdin? Ben bu kadar 2 ciddi sene mi oldu? Neresi bu? Bu da mı fazla? Ben كنت انا مصري. Mesela. 50 sene var. Kaç yaşındaymış? Yaşı 50 sene var. Siktir olsun gitsin hadi. Söyle tamam mı? Şşş, bana bak lan. Şşş, ya. Çık git hadi. لا لا، قالوا لي حوايجي، قالوا لي Elbise istiyor. ندي حوايجي. Kelimenin sesi al çık hadi. Çık. Al şunları hadi çık. 2 sene fazla var. Hadi çık devam et. Senin kimliğin mesela pasaportun. Ver bana. Ulan bir şey yazıyorsun. واللي كيسال شي حاجه يديها قصدني راه قرب يخوي تركيا ماشي غدا ولا بعد غدا تقولوا راه هرب. تحياتي.